يتساءل الناس في هذا الجو في هذا المناخ، هذا شأن السودان وهذا أمر الشعب السوداني، فماذا شأن جماعة أنصار السنة المحمدية وقد حدث فيها من قبل نوع من الخلاف؟ نبشركم بإذن الله تعالى ونطمئنكم ببشرى أخرى أن هذا الأمر آيل إن شاء الله تعالى إلى الحسم وإلى المعالجة، ولله الحمد والمنة. خطونا خطوات موفقة ووقعنا اتفاقا أوليا بإذن الله تعالى على لم الشمل وعلى التعاون وعلى التنسيق فيما بيننا، نرجو أن يكمله الله سبحانه وتعالى في مقبل الأيام. هذه من البشرات التي نزفها لكم، وتأتيكم التفاصيل إن شاء الله تعالى في حينها، فقط علينا أن ندعو الله سبحانه وتعالى. نحن عندنا هذه العزيمة التي أمر الله بها رسوله صلى الله عليه وسلم: فإذا عزمت فتوكل على الله. ونحن ولله الحمد والمنة بتوفيقه سبحانه وتعالى ما لانت قناتنا يوما وما أغلقنا يوما باب الإصلاح وباب الوفاق وباب الاجتماع، دائما نحن نفتحه ولا نغلقه أبدا. وظل الذين يدخلون بيننا للإصلاح يجدون منا كل ترحاب، والآن هناك خطوة تقدمت، خطوات كبيرة ولله الحمد والمنة. نسأل الله سبحانه وتعالى يجمع كلمتنا على الحق والدين.